قال تعلم التوحيد فهو أول أقسامه 3 يا سائلا. نعم تعلم التوحيد توحيد برد توحيد تمار تعلم التوحيد توحيد تمار يا توحيد أوقات فلق بيكم توحيدا كان بربادي تيفنا تكني تكرس أو فهو أصل كل علم فالتوحيد أصل كل علم يهم مكت مسارتنا هندي بيكم سهندات هندي بيكم سهندات بيكم سي توحيدا جتو إذا كان برد تيفنا تكني نعم هو مفتاح الإسلام فرتو أمنتي إسلامات جتو يا سلمنا إيمانات قلف نونا السنف مالت وهو أول ما يجب على العبد مجمر عند سولة قدته علم التوحيد توحيدنا نعم ليكن أول ما تدعوهم إليه ماذا أن يوحدوا الله. معاذ قرأ من تيرجو قرص رسول الله عليه الصلاة والسلام دامس رسول الله معاذ داما جتشو. وكذلك يقول ابن عبد العز الحنفي في شرح الطحاوية أعظم ما أمر به العباد هو توحيد الله. نعم وانت قبروني ربي اتأجج من قدان توحيد ربي تيجو يا الله باروش تازوبة تلقوا نقر من النوم توحيدنا. نعم كان برد جتو هو أول ما يجب تعلمه قبل العبادات بل لا تصح العبادات إلا به. عبادات صلاة صوم زكاة حج عمران نعم توحيد من فيانتات يا توحيد كل هنا يشلو. نعم إهين تمار مال أقسامه 3 أقسامه كفلوچو كتاون إساميكا 3 سدي 3 ነው የተውሂድ ክፍሎች 3 ናቸው። نعم 3 ናቸው። ይሄ ክፍል እንግዲህ በቁርአንም ይሁን በሐዲስ توحيد በ3 ይከፈላል ብሎ ይመጣ የለም። هذا تقسيم استقرائي دلت عليه نصوص الكتاب والسنة. قرآننا حديث ما سرجل يتقومت علماء أنهم قرآننا حديث تكتاتلو استنباط يرغوت يا وطوتنو مالتن يا منجوتنو مالتن قرآن في حديث وردفوا الآن علماء الإسلام بركشي سنجتشو قودوان توحيدا سدين كان توحيني سديت قودما كان قرآن في حديث وردفوا الآن أجرى بركشي سنجتشو أجرى تنفني باسنجتشو وان قرآن في حديث نرتك أجير تجتشو وانا كانوا مع اللفر في دنيمتي. نعم ايه كابن بطة العكبري ولا ما يندراني. نعم ينجران. نعم توحيد توقف مالي توحيد الربوبية. نعم إفراد الله تعالى بالخلق والرزق والتدبير. نعم رب تبارك وتعالى وما تويسه كناتشس كأوباس كأجيس كدنيا في سمي في دنيا كنان وانت هندي أومان هندي وما كان هندان كديم إسا تويجو. نعم ألم كون فطرة باتك عالم ينكسر كسو مرم نقر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ሚያንቀሳቀሰው ብቸኛ እሱ መሆኑ ሚያበላው ሚያጠጣው ሚገለው ህያው ሚያረጋው نعم ሁሉም الله خالق كل شيء الله خالق كل شيء وانتن أمني أمات ايه وانتن هن أمن انجروا يجو فطر هنا الله الفطروا نقر يلا ميبلا نقر هنا ميبلا كل نقر عند نقر ينقسم وما تسقط من ورقة بالي مكرة هنسوچو يوان ربين بيكو تايمله ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين ربين بيك يجو واهم دا كلهم ينقسم السونو كان بيكو. نعم وكذلك توحيد الألوهية لما فان أبا كان أوميتو أبا وان كان ديمت أوما كان ديمت عبادة حق قد أتابيكو جتو إن ميان كساكس يفتر
ያለሱ ምንም ነገር ሊሆን የማይችል ያለሱ ፍቃድ የሚሆነው ነገር ሁሉ በሱ ፍቃድ በሱ እውቀት በሱ እውቅና የሆነው አላህ ብቸኛ ተመላኪ መሆኑን ማመን ብቸኛ ተመላኪ ናም ከአላህ ውጭ የሚመለክ የሚሰገድለት የሚለመን የሚመኩበት እገዛ የሚጠይቁት ተቆለ እንጅሩ ማንም የለም ማለት ወማ خلقت الجن والانس الا ليعبدون አላህን ብቻ الله فقط كجبرم نعم يسقفتو توحيد الأسماء والصفات إني برا نعم توحيد الأسماء والصفات كجنو ما قوى ربي قرآن في حديثك يسيت الأفن صفوت إساك قرآن في حديثك يسيت الأفن أكا إسام ملت إساف مركني سجد لا الله تبارك وتعالى بمجب ملكو قرآن إن حديث سيمت السمنا بهاراتوچن لا الله ما صدق مالته ሳናን መሳሰል እከሌን ይመስላል ሳነን የለውም እንዲያነ ባህሪ ሳነን እየተጠቀሰ ባህሪው ቁርአንና ሐዲስ ላይ ለዓለማን መሳሰል ብለን ካጸደቀን እንከንቱና ጋር ስለመሳሰል ይቅርበት ይሄ ነገር ትርጉሙ ሌላ ነው ብለን ሳንቆለምን ሳናጣም ለአላህ ማጽደቅ ማለት ነው ወሊላሂ الاسماء الحسنى فادعوه بها نعم شيخ الاسلام تيميه رحمه الله تعالى التوحيد الذي جاءت به الرسل هو توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية وتوحيد الأسماء والصفات مجموع الفتاوى كيستا كنجل توحيد رسلتون دفنين توحيد الربوبية توحيد الألوهية توحيد الأسماء والصفات نعم وكذلك ابن القيم مدارج السالكين كيستي التوحيد نوعان في المعرفة والإثبات وهو توحيد الربوبية والأسماء والصفات والثاني في الطلب والقصد وهو توحيد الألوهية في المعرفة والإثبات توحيد لما بيكو قوفا في مركنسو ሁለት ተውሂድ ክፍል ማወቅና ማጽደቅ ነው بيكو في مركنسو እንበይተኒ بيكو في مركنسو ማለት እንደለይ ዱየቹ አማ ረቢን ሩቡብያም ያከሚት አመንት ረቢን ኡማ ከኛችስ ከኦባስ ከኩኑንስ ከጉዲስ ከዱንያ ከናንደም ዋ ሁንዳን ከሶቸው ኤን ረቢ ጀዳኒ ማል ጎዱ بيكو في أمانو مركنسو إسا تأو إسا السمهون ما تصدقنا توحيد الأسماء والصفات إن لله أسماء وصفات نثبته كما جاءت في الكتاب والسنة من غير تمثيل ولا تعطيل ولا تشبيه ولا تكييف أمنتي وأمنتي سرع الله هي هون مسراتك كلهم أمنتي قف مركنيس قف ما صدق بتشانو أما التوحيد الألوهية وهو الطلب والقصد نيانا مسرات ربي في سجوده كذي مري مسجد مصوم توحيد الألوهية مسال نعم كان جتشو في المعرفة والإثبات هو توحيد الربوبية والأسماء والصفات كوني توكو جدي التوحيد نوعان كجدي الربوبية في أسماء والصفات توكو قريتي يجو إمام ابن القيم ولتون عن دارغتونه والثاني في الطلب والقصد وهو توحيد الألوهية نعم مدارج السالكين أكم ألوهية من كيس قال نعم يو غبرتو بر كرا اني سي غدين غبرتا الله ماس باس كمت الله منغر بيتشانو اكاسي مري بدعه ديسوف جتامي سن قال سمنتኛ يغطم بيت سديت فرت افراده بالخلق فهو المالك يدبر الاملاك والممالك عندنا እንግዲህ ለግጥሙ وزن استقامه الوزن فتحة وكسرة كسرة وفتحة سكون محرك سكون لهون يجلان إن بيتني ميكان نعم بيفا صياغة شعري كيستي بيكو علمي عروضة كيستي وزني إساء إيقف وزني بيتشايوتن إسنتي ميجرة بحر الشعري هدو يسيده كتابة حائية يقران حائيان بحر مالجن على بحر ماذا بسيط من دنيا الله
ጥያቄው ካሜራማንም ያካታል ባይዘው እንለን እንጀራ تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح بحر مالت له من أجاب ذلك له دولار واحد جائزة بداس دولار توك قرش الإباف ويجو إيش دولار لم ديبتن طويل جن نعم كورابا من اللي يردبت إلا لنفك هنكراسفني جولي كتابك أنا كراسفنا ما كراسو قبضا أكا حلقة مجلسة سلا إردبي آمي أما سوتو ما كرا سلا إردبي جدني بلوغا يروسدي بلوني زوكو وقاسي تكراما يروسدي إردبينا وقاسا قال جتشو الدنيا كت الدنيا يو إني بلوغا قوفا وقاسا قال كراو الدنيا نعم تشات جي بي تي برقيت سلا بلوغا وقامتو كلا ما كرا سالو بلوغا قوفا كرا منا برومسة كتاب برومسة ميكا بران برومسة كدلام كدان هون دا إسانا مدبر فتوجر نعم كون سايكو أفضل دبسيسو دا كتابة قوفا كرا كتابة شنو جاولي تقبني كرا وقاتو كتوكو كيسة فتن كتاب وقا اتعانو كان كرا تا أنيتو ممتني أرفني رتي وقا كدوي متني أرفن أصول الديس بلوغة رياضة تجريد في تفسير قراءة وقا كدوي سبحان الله سبحان الله سنبودا نحو يجد إما وقاشا فيك يجد إما وقاشا دلهم ينفوني مارو غنا قبطون إساتو وقامي كبودو يجو كن أفيد تباتو يرو تباتو لكي بلساني قران نو بلساني قراني وقا قبابا كيست فتون دندا بلساني أكسمت أكم إسان قران سان وفيد تباتون بريدان كتابة كان قرانا بيتي سدتهم سدت كان جولي وريت قبدني قراسو قبدا نعم سرت قوتو قبدا ما طنات على باچو كان أفو بحري طويل جن نعم طويل بحر طويل نعم طويل له بين البحور فضائل فعول مفاعيل وزني كان رتك عمجت كل هو رجز يكون بحر رجزات مستفعل في أبحر نعم في مال جدا مستفعل وزني كان رتك عمجت ماررو غري فتحة مهون يلبت نجر سكوني هنا وان سلا فتحة وقبوت سكونة وزن وأجل شوفيتشو أما إفراده بالخلق فهو كن لغة جراتوس قرمو بيت ما واستقامة الوزن فهو المالك فهو نعم فهو جد اللي غير إمجر فهو هنوك أل نعم وانا كان إفراده بالخلق تكفى عندنا وهنا مالت إفراده إسا كبتسو الله منتل مليت بالخلق بمفتر إسا قفت أمي جلاني أمانو توحيني سدينك سالما أمنتي في بيكم سافي مركنيسو قفا كبر بادو تامي سدينك سا أمنتي بيكم سيوكي مركنيسو قفا كبر بادو ربوبية أسماء الصفات توحيني قصدي في طلبة دلقو كبر بعضهم ألوهية جاتشو كنا مال كيس جرا ربوبية كيس جرا إفراده الله منتل بالخلق بأفعاله ولقال الله منتل رب كبتسو بأفعاله
دلقا إساتين تقف بالخلق أمون والتدبير سوتشوسون الدنيا كان ديمو جتشو ما استنابر نعم والرزق والإحياء والإماتة الجيسون جراتشسون مقدل هي وما أدرك ما بلات نعم كان هند جتشو إفرادوا بالخلق الاعتقاد بأن الله وحده خلق كل شيء إن الله خالق كل شيء رب تبارك وتعالى وهندا إسا قفت أمو جلني أمانو جتشو كانت الاعتقاد الجازم أمنتي قد أبتا نعم قررت على أمنت الله بتشنيا فطاري مهونو بتشنيا فطاري مهون من غير شريك ولا معين ولي توكو كيسان غرغاري ما نمسا أجزو ما نمسا يقارو كوبا إسا جتشو كوبا إسا كأومي بتشاون يفتر مالت هل من خالق غير الله انجروا جتشو وهذا استفهام نعم ايش استفهام هل من خالق غير الله هنجرا إنكاري هنجروا جتشو استفهام إنكاري مالي هنجرا من هذا بس هجتشو ميت هل من خالق غير الله كالله جل فتعالى الله استمال سلي مالت أرلم يلم مالتنا كيس إساتو نعم يلم مالت نعم إفراده بالخلق إفرادها الله قبتس مالك بالخلق أمودان أمان إسا قفت أمي جدني فهو المالك إسات مالكي هن أرفتا وهندا يوم من أقرب على بيت مالت مالك الملوك مالك الملك هو المتصرف في الخلق كيف شاء لا يشارك أحد فطرتات وسط اندفلق من قسا وسنو مالت مالك أبا وهندا جتو نعم أوما كيست أكفد أوما كان كسوتشوسو نعم كيسا كيست واني تكوجن هنشاركني جتو هنشاركني سوج كغرغارة تكون قبل تبارك الذي بيده الملك نعم قدت ربي سن حركة إساك جرتو موتمان نعم نكسنا بجوال وقيتا عظما نعم قل اللهم مالك الملك يا ملك بالبيت مالت ينكسنا بالبيت أبا موتو تاجتو أبا موتي نعم فهو المالك عن أرفتا موتما موتا هندا يهلو بلاي مالت نعم وان فدي وما كان وأكا فدي سوچوسو كدندو فطرتات دفلق ما انقصا قسم ميچل كسوا مانم ما يقروا مالت يدبر الأفلاك نعم كواكبتون ፀሐዩን ጨረቃውን ሁሉን ነገር ሚያስኬድ ማለት ነው ሚያስተናበር يدبر ሚያስተናበር أفلاك يعني الكواكب والنجوم والشمس والقمر كواكبتون ጨረቃዎቹን ፀሐዩን كنان كدين جتو يدبر كنان كدين يلاينون علم كفل مينقساقس ማለት أفلاك مالت يلاينو علم العالم العلوي نعم سنكا سيرك أبسيسيك أوف جتو سرعات أسيزو يمياستنابر مالت يدبر مياستنابر كأوف كإسانين ديم جتو كتا الدنيا قباكا نجتو كتا الدنيا قباكا يلاينون علم كفل مياستنابر يدبر الأفلاك والممالك يتاتيناونم وينم دم والممالك يقولون نجر أستناباري مالت كهندان ديمو جتشو دچلي المنملي بيوتالي موتالي نعم سراوتونم فطران باتقالي እንደፈለገ ሚያንቀሳቀስ ማለት ነው ምንም ነገር ያለሱ ፍቃድ ማንቀሳቀስ فإن إسات الملك وهي تكون سجوا يجتشو سجوا فإن إسات الملك نعم يقول ابن عبد العز أصل التوحيد هو الإيمان بأن الله هو الخالق الرازق المالك المدبر في شرح الطحاوية نعم. أصل التوحيد توحيد بقر توحيد كان جل الإيمان مسألة التوحيد نعم الإيمان بأن الله هو الخالق الله بالتنيا فتاري نبرو ماما الرازق المالك المدبر يهون بالبيت أباهم المدبر سوتشوسا نعم كإنسان ديم جتشو الدنيا كان كدنيا كان ديم جتشو وان الأمين ديم
المدبر استناباري مالت. نعم. ابن تيمية أقر المشركون بأن الله وحده خالق كل شيء لكنهم لم يفردوه بالعبادة. رب تبارك وتعالى ومن ذاته أمانني قالوا عبادة أن سقط ديداني. ابن تيمية مشركون جتوا مشركون أكنت عن مشركون من عربوا الله يهلو فتاري يهلو أسجني مون أمنوا نجرجن من على رقم. نعم بعبادة سنة النتالو تمالت عبادة أن سقط دندن جتوا. نعم. قل من يرزقكم من السماء ولئن سألتهم من خلقهم لا يقولون الله. ما نفتراتهم سبالوا الله هلال. نعم. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. لا إله إلا الله دم وسبالوا نعم يكورالوا. لا إله إلا الله جل جنان ينبون الملئ. من خلقهن من خلقهم جنانهم لا يقولون الله. أبو لا إله إلا الله جل إذا كان آمن تريهن قالت تشي بلا إله إلا منه يستكبرون أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. نعم. يا إذن ما جد من بيت إفراده بالخلق والعبادة إفراده بالخلق فهو المالك يدبر الأفلاك والممالك سرتك أبدا بيازو. ومن بذا يحقق الإيمان يسوقه ليعبد الديان. نعم. ومن بذا يحقق الإيمان ومن نمني بذا كريف جنسنين يحقق مركنس أمنوا الإيمان إيمان كان أمنوا يسوقه إسا أوفا ليعبد الديان أكرب قبروا إسا أوفا قرس إساك أجيلتا تقبابا. ومن بذا أهم بالنو نقر يبني من سو بيتنا ومن بذا بزنو يميامن بزنو يميامن ربوبية. شكرا. كربوبية أمنوا جتو الله من يفرد الله عز وجل بالخلق والتدبير والرزق وهذا يسوقه إيه دمو ومن بذا يحقق الإيمان إيه الإيمان يرقاقت أساو بزا يرقاقت إمنته. نعم. يسوقه يندوال يمروال ليعبد اندي ملك اندي قزا الديانا ديانا ديان مالت يا الله سمناه هو الذي يجازي كفاية هنا مالت مكفل ممندا مالت. نعم. باروቹ በሰሩ ስራ ላይ የሚመነዳ የሚተሳሰባቸው በፍትህ እነሱን ናም የሚያስተናግድ ሐቃን አድሊን ከኢሳን ከሱም የሱ ዋን ኢሳን ደለጋን ድረቲ ከኢሳን ሚንዴሱ ከኢሳን ህረዱ ጀቹ ከኢሳን ተዋቱ አደያን ከኢሳን ይከፈሉ ጀቹ ወደ እሱን ለማምለክ ያረጋዋል ማለት ነው። الإيمان بتوحيد الربوبية يجب أن يدفع العبد لعبادة الله وحده لتوحيد الألوهية. الربوبية قبل الجمال قدو قب أمن ربوبية أمنون قرأ ألوهية أمنوا إساقيسوك أبجتشو. نعم. توحيد الألوهية جدما توحيد الألوهية الله تبارك وتعالى إفراد الله تعالى بالعبادة جتشو. نعم. ومن بذا يحقق الإيمان يسوقه ليعبد الديانة. إسني قاله إفهمي الديان هو الذي يجازي العباد على أعمالهم ويحاسبهم. نعم. ويدبر أمرهم بالعدل يدبر كأوف جتو كديم الأفلاك كتا دنيا أوليكنا سامر رافكينيا في أدو جنة باتي جنة. نعم. أرجي وانجن كان عن كديم جتو. نعم. يدبر الأفلاك مالتي لا ينوني علم كفل إيه ترك أصحى منون ميستنبر مهيد مالته. نعم. ومن بذا يحقق الإيمان يقوده ليعبد الديانة. قال ابن تيمية رحمه الله تعالى إقرارهم بتوحيد الربوبية لم يدخلهم في الإسلام وإنما صاروا مشركين لعدم توحيدهم الألوهية. توحيد الربوبية أمنوا إساني
أمنتي إسلاما كيسسان هنسين سفني توحيد الربوبية ما مناتشو اسلمنا على سقباتهم لمن مشركون بكا لمن ألوهية وليس الأقارو مالتنا ألوهية رتوان شرسيس فن كعبادة كان رتوان شرسيس فن إسلام ما كيسان سين نجتشو توحيد الربوبية يلزم توحيد الألوهية أو توحيد الإلهية ابن القيم رحمه الله تعالى ربوبية أمانهم ألوهية أمانوف سدرك سيسا يجو ربي وان كان أومت وان كان ديمت إيه هلا فترة إيه هلا فترات يزوم مهد يا لسو فقاد من نجر ما هون لسنو عبادة تجابين هونو مال ودزي مراحل قرنا سك أجل تجتشو